مساء الخير، ازيكم؟ عاملين ايه؟ النهارده هعمل معاكم جمبري بالصوص الحامض ورز بشوربه الجمبري. ان شاء الله طريقتي تعجبكم. ودي كان شكل الطبقين بتوعي في الاخر. يا ريت وانتوا بتشاهدوا الفيديو ما تنسوش اللايك وسبسكرايب للقناه. يلا تعالوا نشوف انا عملته ازاي. ده الجمبري بتاعنا. بصوا هنطلع كيس الرمل بالسكينه، ممكن تعملوه بخله او سكينه سنها يكون رفيع. تفتحوا ظهر الجمبري كده، يعني نقطه بسيطه قوي، وتشدوا منها كيس الرمل عشان الجمبري مبقاش زفر، ونفس الوقت مبقاش مر في الاكل. بالطريقه دي كده بتطلعوه، او بتطلعوه بالسكينه بس تكون برضو زي ما قلت لكم رفيعه. ودي المكونات بتاعتنا. ماشي، معانا جمبري ومعايا شويه جمبري قشرته، خدت القشر بتاعه عشان اعمل بيه شوربه للرز، وبصل وفلفل وطماطم وثوم وليمون متقشر وليمون معصور. والتوابل بتاعتي بقى عباره عن كركم. اهم حاجه في الوصفه في التوابل، اهم حاجه الكركم، تمام، وزعتر. بعد كده توم باودر، بصل باودر، ورق لورا، ربع معلقه كمون بسيطه قوي، وطبعا ملح. واهم حاجه بقى في الوصفه دي الخل والليمون والكركم عشان يطلع حامض. تمام. الاول مش بحمر البصل، سوري، بديله بس تشويحه كده بحيث يدبل، وابدا انزل بالتدريج الخطوات واحده واحده، محطش كل مره واحده. الاول الفلفل ومعاه الثوم طبعا، ياخد نص تحميره كده او تشويحه. اهم حاجه يبقى ما يتحطش كل مره واحده عشان كله ياخد صدمه مع معلقه الزيت اللي انا حطاها. انا حاطه معلقه زيت واحده بس عشان الجمبري اصلا معروف ان هو كله كوليسترول، فميبقاش فيه دهون خالص. تمام. بعد ما الخلطه بتنزل الصوص بتاعها في التشويح بحط لها التوابل. ممكن تزودوا عليها بشرة جزر لو عايزين. مش هتغير في طعم الاكله، يعني برضه هيفضل زي ما هو صوص حامض. دي بقى ربع معلقه سكر عشان خاطر تعمل توازن في الطعم. وبعد ما تشوح كويس قوي رحت حطيت عليه الجمبري اخر حاجه، وقلبته كويس برضو. وحطيت له نص كوبايه ميه، بس نص كوبايه ميه يعني عشان ما يبقاش شوربه، انا مش عايزه منه شوربه. تمام. ويبقى اخد غلوتين وطفيت عليه. نيجي بقى للشوربه اللي هنعمل بيها رز الجمبري. كل واحده بتعمل الرز على طريقتها، بس انا اوريكم الشوربه بتاعتي. عباره عن بصل، قشر جمبري، وجمبري لو عايزين، وبحط قرفه وجنزبيل وملح. بس محطش حاجه تانية. ممكن بقى عايزين تحط طماطم حطوا، بس انا الرز بتاعي بحط فيه كده قرفه وجنزبيل وبصل وقشر جمبري، وممكن جمبري كمان. وبعد كده لما بيغلي بكون خلصت البصل والرز، بروح ساقيه عادي. اهم حاجه بس تاخد الرز طعم وريحه الجمبري. ده شكل الطبق بتاعي في الاخر، طبق الرز وعليه الجمبري بالصوص الحامض. ان شاء الله لو جربتوه هيعجبكم قوي، طعمه لذيذ، وخصوصا لما الصوص ده بيتحط على الرز بيدي طعم وتيست حلو قوي. يا ريت تجربوه. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب للقناه لو عجبكم الفيديو بتاعي. ولو حابين تفاصيل اكتر عن الوصفه والمكونات هتلاقوها في الديسكريبشن بوكس. يلا باي.